هيك الواحد لما بده يشتري يا عزيزي ايه لازم هيك الواحد يكون متنوع الالوان، متشكل. Yeah. بروكولي بروكولي بروكولي. اخذنا 2 بروكولي. Okay. بندورة ناخذ كمان كيس، هاي كمان كويسة. كويسة كثير كويسة. كله خضرة وفواكه. كله خضرة. هدول المكسرات كتير مناح كمان لل snacks، مش مملحين، مش مضاف إليهم شيء. فيهم شغلات كويسة، فيهم فواكه مجففة أو زي هيك كمان. هذا البرازيلي كمان كتير مفيد. وهاي غسلتهم طبعا، لازم ينغسلوا كلهم طبعا فوق بعضهم كتير، يعني مو مبين شي. هلا بس بتركهم شوي ينغسلوا، بعدين بنشفهم بفوطة نظيفة، ولازم يفوتوا الثلاجة ناشفين تماما، مغسولين معقمين نضاف وناشفين. الفراولة بنشفها كتير منيح لحتى ما تخرب يعني بسرعة. نفس الشي ال blueberry، كله يعني لازم يتنشف كتير منيح.